علماء السلفية يرفضون الجلوس مع الحبيب علي الجفري على الهواء. هذا موجود عند التيار السلفي. نعم. ولا أزكي نفسي ولا أزكي هذا التيار. يعني مثلا بعض الآراء التكفيرية التي صدرت منشأها في العصر الحديث من المملكة العربية السعودية دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب، وجوب تكفير من رأوا فيه الكفر ومن لم يكفره فهو كافر. يعني مش كل واحد مثلا رب دقنه فهو داعية أو شيخ أو أيا كان، تمام، أو مش كل واحد. هي الدقن مش ضرورية عند السلفية؟ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni. Orang yang salah pergaulan lebih mudah diajak ke jalan yang benar daripada orang yang salah pengajian. Nah, ini quote dari Hanazir ya. Nah, sahabat-sahabat harmoni sekalian, saat ini saya berada di Tenggarong, ibu kota Kabupaten Kutai Kartanegara, Kalimantan Timur, di Masjid Sultan Sulaiman, salah satu masjid kebanggaan masyarakat Tenggarong. Nah, demikian tadi video jalan-jalan kita teman-teman sekalian. Saat ini saya berada di tepian Sungai Mahakam. Jadi mohon maaf jika ada suara kapal atau perahu yang lalu lalang. Saya tepat berada di tepian Sungai Mahakam. Nah, berikutnya kita akan menyaksikan video diskusi antara dua orang pemuda Salafi dengan Habib Ali Al-Jufri. Nah, kita akan saksikan sama-sama. حاولنا كثيرا أنا وزملائي في الإعداد أن ندعو بعض علماء السلفية ومن شباب الدعاة، ولكن واجهتنا مشكلة، وهذه مشكلة ليست جديدة وإنها معناها قديمة. علماء السلفية يرفضون الجلوس مع الحبيب علي الجفري على الهواء، يرحبون بالجلوس خارج الكاميرات، ولكن يذهب بعضهم إلى حد التكفير في من يختلف معه، وخاصة من ينتمون إلى التصوف الإسلامي. أنا بعتذر من البداية وأوضح، برحب بالضيوف الأعزاء فضيلة الحبيب علي الجفري، أهلا وسهلا. حياك الله. وقبل أن ترحب بالضيفين يعني ألتمس يعني أقل من دقيقة. اتفضل سيدي. الذي قلته يعني للأسف البعض منه موجود بكثرة في مختلف المجتمعات. صحيح أن إخوتي من بعض مشايخ السلفية والذين كلمتموهم اعتذروا، لكن أنا أشفق أن تكون هذه المقدمة والمدخل في حلقة مع مثل هذين الشابين. نعم، أنا منذ أن جلست قبل أن تبدأوا التصوير يعني رأيت فيهما من السماحة ومن المصداقية في أسلوب الخطاب ما جعلني أشفق أن يحملوا هذا الجانب، وأنا أعلم أنك اضطررت أن تقول ذلك حتى لا يقال لماذا لم يؤتى. لو حتى أحميهما وأعطيهما الفرصة أن يتحدثا خارج. أنا آسف على هذا التدخل. نعم، من يريد أن يخرج خارج السياق أو لا يعبر عن تيار سلفي بعينه فهذا جائز. أنا معايا الأستاذ محمد شعبان وهو مدير تسويق وأحد شباب التيار السلفي، أهلا وسهلا. مع أيضا الشيخ تقي الدين عبد الرؤوف وهو مدرس في الأزهر الشريف وباحث في التاريخ الإسلامي، وسبق له تم اعتقاله سنوات طويلة بسبب دعوته إلى السلفية. بهمة. هذا موجود عند التيار السلفي. نعم. ولا أزكي نفسي ولا أزكي هذا التيار، لأنه كل يأخذ منه ويرد، كما نص على ذلك الأئمة الأربعة كلهم، كل يأخذ منه ويرد إلا صاحب هذا المقام صلى الله عليه وآله وسلم. فإذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث صحيح عند مسلم وغيره: الدين نصيحة. النصيحة هي التنقية كما يقول الأئمة، هي جاءت من نصح العسل، تنقية العسل من شوائبه وشمعه. إذن أنت عندما تنصح المسلمين تنقيهم من شوائبهم، عندما تنصح في العقيدة تنقي العقيدة من الشوائب، من البدع، من كذا من كذا من كذا. وترى أن السلفية
تدعو إلى ذلك وتقوم بذلك. لا، تدعو متمسكون بالسنة. نعم. متمسكون بالسنة مع ترى الاعتراف. غيرهم مفرطين في السنة؟ لا، أنا لا أتهم أحد. نعم. أنا لا أتهم أحد، ولكن أنا عندي نقطة قوة عند السلفية أبرزها. نعم. أبرزها وأوضحها. لا أذهب إلى نقاط الضعف التي وعفوا يعني عندما يأتي الإعلام عند نقاط الضعف ويبرزها للمجتمع ويخوف المجتمع من السلفية. سيدي الحبيب، إذا كان هذا هو الفكر السلفي ببساطة ويسر ما هي المشكلة إذن؟ يعني لماذا يبدو هناك تضاد وتصادم؟ ليه الناس عندما تقول التيار السلفي يعني التيار المتشدد، يعني التيار الذي يدعو إلى تغيير المنكر باليد، إلى أشياء كثيرة، مفاهيم كثيرة انتشرت، ليه دايما بنشوف أن كأن هناك تصادم ما بين التصوف وما بين السلفية، والاثنين بيدعوا إلى كتاب الله وسنة رسوله؟ الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه من والاه، وبعد أرحب بإخوتي محمد وتقي الدين بارك الله فيهم. الحقيقة أجد نوعا من التحرج في الإجابة على سؤالك أستاذ خيري، لأن اللذان قد جلسا في هذه الحلقة أوضح أنهما لا يمثلان الجانب العلمي، وبالتالي قد يكون في شيء من الشيخ تقي بيتكلم بجانب علمي. الشيخ تقي تاريخ وليس شريعة. هو خريج تاريخ ولكنه مدرس في الأزهر الشريف. يدرس تاريخ في الأزهر الشريف. ولا تدرس ماذا؟ قرآن ولغة عربية. قرآن ولغة عربية. إذا لا يوجد حرج لدى الشباب أنا سأتكلم على كل. نعم. أنا لا أريد إذا سمحت لي فضيلتك فقط، أنا لا أبحث عن فرقة، نحن نعم. نسعى إلى التقريب، يعني نعم. المسافات القريبة أقرب بكثير من الافتراق. أولا أول نقطة اتفاق أننا كلنا أهل قبلة. نعم. النقطة الثانية أننا جميعا من أهل السنة والجماعة، ومعنى كلمة من أهل السنة والجماعة أن مرجعيتنا إلى الكتاب والسنة بضوابط أهل السنة في ذلك. الأمر الثالث أننا نحمل هما واحدا أساسيا، وهو خدمة هذا الدين. هذه وحدها كافية لأن توجد أرضية للقاء أعظم وأكبر وأجل بكثير من أرضية الصراع. وأنا هنا لست أتكلم عن الاختلاف ظاهرة صحية. نعم. الاختلاف في الاجتهاد العلمي هو ظاهرة صحية، الاختلاف في الرؤى هو ظاهرة صحية، لكن الذي يذم هو منهجية الصراع والتصادمية. منهجية الصراع والتصادمية في أي منهج في العالم توجد أو تنشأ عن سببين أو عن أحدهما. إما أن يكون السبب منهجي موجود في المنهج، عيب في المنهج نفسه، وإما أن يكون في الممارسات متعلقة بردود الأفعال، اضطهاد، أذى، تهم، إساءات، فتحصل ردة فعل شرسة تجاه ما يواجه الإنسان به من ظلم. يعني مثلا بعض الآراء التكفيرية التي صدرت وانشقت عن الإخوان المسلمين في أيام السجون والاضطهاد كانت ردة فعل لشدة التعذيب والأذى والاضطهاد. الخوارج على سبيل المثال، يعني كانت تصرفاتهم التي قاموا بها هي مزيج بين إشكالية في المنهج وإشكالية في ردة الفعل في التعامل مع الواقع. نعم. لا تستطيع أن تصف بأي صفتين إخواننا الذين استظلوا تحت مظلة السلفية وتطلق العنان، لأن السلفية ليست حركة واحدة بمرجعية علمية أو حركية واحدة. السلفية اليوم أصبحت ثقافة موجودة في مختلف بلدان العالم الإسلامي، منشأها في العصر الحديث من المملكة العربية السعودية، دعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمة الله تعالى عليه، لكنها لم تعد اليوم منحصرة على الدعوة الوهابية، بل أصبحت أفقا متسعا، بمعنى أفقا جماهيريا متسعا. هذا الأفق سترى فيه في المنهج قبل الممارسات كل ما تتصوره. سترى صاحب المنهجية القائم على احترام المخالف والقدرة على التعامل معه، وقد جلست مع مشايخ من هذا النوع يعدون من رموز السلفية، رأيت فيهم القدرة على التخاطب. أتكلم عن المنهج ليس السلوك، أي أنهم ينطلقون من منهج يحترم أنه يستطيع أن يتخاطب. ولقيت أشخاص عندهم مشكلة أصلا مع فكرة أن يجلس معك لمجرد أنك مختلف معه، ويؤصل لذلك شرعا لا طبعا تأصيل هجر المبتدع، وتأصيل وجوب تكفير من رأوا فيه الكفر، ومن لم يكفره فهو كافر، وتطور ذلك بعد ذلك في نماذج وصور القتل والتفجيرات والإرهاب الذي حصل.
إذن في المنهجية نفسها توجد أنواع وأطياف. ربما القدر المشترك هو التعريف الذي ذكره الشباب، وهو الحديث عن مرجعية الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح. أنا أقول حتى هذه الإضافة بفهم السلف الصالح موجودة لدينا. الخلاف هو على كيفية تفسيرها، ما هو فهم السلف الصالح، ما هو منهج فهم السلف الصالح لهذه المسألة. نعم. هذه واحدة. الثانية الموقف من المخالف، بمعنى شيء أسميه توصيف الاختلاف. كنت على تواصل مع الشيخ صالح آل الشيخ وزير الشؤون الإسلامية في المملكة العربية السعودية. نعم. وقلت له يا شيخ لماذا لا يحصل لقاء حقيقي، ليس مناظرات التلفاز هذه اللي تشبه صراع الديكة، هذه يعني ممتهنة فيها سوقية في الأسلوب وسب ولعن وشتم. لماذا يا شيخ لا يكون بيننا جلوس وحدنا نحن الذين نخدم الدين وعلى أساس حوار؟ قال تعتقد أنه يمكن أن يحل مشكلة لها عقود وبعضها لها قرون؟ قلت له لا أتكلم عن حوار يحدد من الصواب ومن الخطأ، لكنه حوار يوصف الاختلاف. نعم. ما معنى يوصف الاختلاف؟ يعني هل هذه المسألة بالفعل هي من العقيدة، من أصول العقيدة، بحيث يكون مخالفي فيها مشركا خارجا عن الملة، أم أنها من فروع العقيدة التي يجوز فيها الاختلاف وقد اختلف الصحابة في فروع العقيدة، أم أنها من فروع العلم من الفقه التي هي الفروع الفقهية التي لا مجال أن يعني تصارع الناس على الاختلاف فيها ما لم تكن إجماعا، يعني ما لم تكن قطعية. فسكت قليلا وقال هذه الفكرة تستحق النظر، إن شاء الله خلال الأيام المقبلة يكون لنا ترتيب معك. ويبدو أن الشيخ حفظه الله انشغل، لأن أنا أنتظره لا زلت من 2.5 3 سنوات تقريبا، الآن 2.5 تقريبا أنتظر وأقدر مشاغل الشيخ. متى ما وجد الفرصة هو أو غيره، الحقيقة أنه في الجانب العلمي الشرعي المنهجي، في الجانب المنهجي نحن بحاجة إلى جلوس مراجع وعلماء لتوصيف الاختلاف. هل بالفعل هذا الفعل شرك مخرج عن الملة، أم أنه قابل للنظر وللاجتهاد؟ نعم. بينما أنا أرى نماذج مثل التي أراها أمامي الآن نماذج راقية. يكفي البسمة التي أراها عند أخي تقي الدين الآن، البسمة الصادقة التي دخل بها أخي محمد عندما التقينا. هم يعرفون الفقير وربما لهم وجهات نظر تماما مخالفة لما أنا عليه، لكن بمجرد أن دخلت إلى الحجرة وسلم عليهم رأيت بسمة غير متكلفة. يعني لو نظرتم إلى بسمة الأخ محمد، هذه ليست بسمة متكلفة، يعني ليس فيها تمثيل، هذه بسمة تنم عن أنه يقبل أن يتعامل مع إنسان أمامه، وهذا الدين. فالمشكلة جزئية في المنهج ومشكلة كبيرة في التطبيقات. طيب بس انا ليا تعليق معلش على نقطه حضرتك قلتها يعني. موضوع ان يحصل كلام وفعل عكسه. المسلمين او الاسلام نزل مثلا بيدعو الناس انها ما تشربش خمره، الخمره حرام. هل لما يجي واحد مسلم يشرب خمره او شيخ مسلم يشرب خمره، فهل احنا كده نقول مثلا ان يعني ان المنهج فيه حاجه غلط، او الناس ديت المسلمين فيهم حاجه غلط اللي بيقولوا كلام انا كنت بطرحها من باب التشدد، مش من باب كل انسان مسؤول عما يفعل وخطأه، بس لما بيبقى شيخ او عالم او داعيه اعتقد انه يتحمل مسؤوليه اكبر. اكيد، ما هي دي بقى النقطه، ان مش كل واحد مثلا رب دقنه فهو داعيه او شيخ او ايا كان، تمام، او مش كل واحد. هي الدقن مش ضروريه عند السلفيه؟ ما هو في ناس يعني مش عند السلفيه بس، في ناس كتير، في علماء قالوا ان اللحيه واجبه، في ناس قالوا لا، في ناس قالوا مستحبه، يعني نعم. الموضوع ده فيه خلاف. لا، هو يقول لا، الشيء الجانب الاخر يقول لك يعني ليس كل من ربى لحيته عالم، وهذا نعم. صحيح. وللاسف مثلا هنا شوف في مصر كل من ربى لحيته الناس ناديه عم الشيخ ومولانا. فلو حفظ كلمتين صاروا يسالوه في الشريعه. لا بالضبط. السؤال يرجع الى العلماء، عندنا دار افتاء، عندنا ازهر، يرجع فيه الى اهل العلم. هذا كلام في محله. وعندنا الاشياء المتعلقه بالاساسيات اللي قال اخي محمد قبل قليل انه يعني للاسف الكثير منا لا يعلمها، وانا اريد ان اؤكد على كلامه. احد اسباب انتشار كل الأفكار المتجاوزة أو الأفكار المنحرفة، ليست الدينية فقط، أنا أتكلم عن الككل في العالم، هو فراغ الساحة. عندما تستغرب لماذا الشيعة ينجحون في تحويل كثير من الناس أو بعض من الناس في مصر إلى منهجهم، السبب الأمية الدينية التي أشار إليها محمد. عندما تستغرب مد أي تيار على حساب المنهج الأصلي الأصيل السني الموجود في مصر،
هو سببه الأمية الدينية. نحن نعيش ليس في مصر وحدها، في العالم الإسلامي نعيش أمية دينية، أنا أسميها أمية دينية، أمية دينية من عموم الناس البسطاء إلى المثقفين أصحاب رسائل الدكتوراه. عندنا أمية دينية، الكثير منهم على هذا الحال. أريد أن أوجه يعني كلمة أراها يعني من أهم ما ينبغي أن نتكلم به ونحن نجلس مع إخواننا من سلفيين، أو إذا كانوا إخوان مسلمين، أو إذا كانوا أيا كانت التوجهات. سأتكلم الآن مع من يتقدمون للناس بصفتهم إسلاميين، أي يحملون لافتة إسلاميين تجمعهم دائرة إسلاميين. هذه المرحلة من أخطر المراحل وأشدها مسؤولية أمام الله قبل أن تكون أمام الناس. في السابق كنتم مضطهدين فكانت الناس تتعاطف، الشيخ دخل السجن، الشيخ تقي الدين وأوذي. اليوم أنتم حكام وفي مناطق مختلفة من العالم الإسلامي، والذي لم يصل منكم إلى الحكم أيضا هو جزء من الحكم، والذي لم يصبح جزءا من الحكم هو أصبح في الضوء في النور. المعركة المقبلة، وأنا هذا أريد أن أؤكد عليه بقوة، المعركة المقبلة ليست اختلافاتنا معكم أو اختلافاتكم مع الآخرين. المعركة الحقيقية المقبلة هي جيل إما أن يثبت إيمانه ويرسخ فيه الإيمان، أو أن يتشكك في الدين والإيمان ويرفض الإسلام ويقبل الإلحاد وينتشر الإلحاد بسببنا نحن، لا أقول بسببكم، بسببنا نحن إذا لم نفقه هذه المرحلة. فمسؤوليتنا اليوم أكبر مما كانت عليه في السابق من اختلافنا في اجتهادات. مسؤوليتنا اليوم أن يتلقى الجيل المقبل منا، أو أن يصدر عنا جيل يثبت إيمانه، يقوى إيمانه، يجد في الدين ملاذا. لا يأتي جيل يأخذ ردة الفعل المضادة للدين. Nah, sekarang kita mau memberikan kesimpulan dari video yang baru saja kita saksikan. Bagi saya pribadi ya teman-teman sekalian, ada 3 yang bisa saya simpulkan. Yang pertama, bahwa perbedaan itu adalah keniscayaan. Jadi jangan baper kalau ada orang yang berbeda pandangan dengan kita. Karena perbedaan itu adalah sunnatullah, ketetapan Allah. Allah berfirman di dalam Al-Quran, walau sya'allahu la ja'alakum ummatan wahidah. Ya sebenarnya kalau Allah mau, tidak ada istilah sunni, tidak ada istilah syiah, khawarij, mu'tazilah dan lain-lain. Tapi karena Allah memang menghendaki kita berbeda-beda. Nah itu poin yang pertama. Kemudian poin yang kedua, mengenai manhaj. Meskipun perbedaan ini adalah sunnatullah, tapi tentu kita harus berupaya untuk mencari manhaj yang benar. Saya mengistilahkan manhaj ini dengan idealisme. Ya tentu kita harus punya idealisme dalam hidup, supaya kita bisa punya cara atau tuntunan dalam bersikap. Nah sayangnya, kata Habib Ali Al-Jufri tadi, memang ada istilah manhaj at-tasadumiyah. Manhaj yang memang suka bertengkar, manhaj yang suka konflik. Nah boleh jadi ini memang karena manhajnya yang salah. Ada aib fil manhaj, sehingga kita tentu harus mengcounter manhaj seperti ini. Nah kemudian poin yang ketiga, memang kita perlu menahan diri ya teman-teman sekalian. Boleh jadi manhajnya baik, tapi karena respon atau reaksi terhadap suatu persoalan sehingga kemudian berdampak panjang ke persoalan yang lain, maka sebisa mungkin kita menahan diri. Karena sebagus apapun niat kita, kalau caranya salah, maka hasilnya pun tidak baik. Contoh yang paling simpel, yang paling dekat dengan kita, peristiwa di Indonesia, peristiwa politik sejak tahun 2014 yang menghasilkan polarisasi yang sangat tajam di masyarakat. Ada cebong, ada kampret, 01, 02, padahal dua-duanya sama manhajnya, yaitu sama-sama manhaj cinta Indonesia, sama-sama manhaj Undang-Undang Dasar 45 yang mungkin penafsirannya berbeda-beda. Polarisasi yang seperti ini, kata Habib Ali Al-Jufri, khususnya dalam persoalan agama, ya ini yang berbahaya. Nah, jangan sampai, kata beliau, kita sendiri, bukan siapa-siapa, kita semua yang menyebabkan generasi-generasi anak-anak kita menjadi buta dalam keberagamaan. Nah, makanya kita perlu menanamkan anak-anak kita hidup dalam beragama dan hidup dalam keberagamaan. Oke, demikian 3 kesimpulan saya tadi. Bagaimana kesimpulan teman-teman sekalian? Silahkan tulis di kolom komentar ya. Terima kasih sudah subscribe, like, dan komentarnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni.